السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد. الفيديو خاص بلا كونطابيلتي جينيرال ديال السيمستر 2 اللي غادي ندير فيه الكوريكسيون ديال واحد ليكزامان اللي هو سو فورم دو كي سي ام ديال سيسيون نورمال ديال هذا العام هذا 2018 ديال البروف محمد العبوبي لو بروف ابراهيم العبوبي. دونك هاد لي دو بروف داروا واحد الاكزامان اللي هو موحد. دونك على بركة الله غنبدا لكم الكوريكسيون ديال ليكزامان. هاد ليكزامان خاص بكلية الاقتصاد ابن زور في اكادير. دونك نبداو بالكيستيون اكزرسيس 1. دونك هنا اعتذر لان الصوره ما مبيناش مزيان، انا غير الصوره الفوطو صيفطوها لي طلبه واخا ما بايناش مزيان، اعتذر على الرداءه ديال الصوره. المهم انا نحاول اني نقرا لكم هادشي باش يبان لكم مزيان. دونك نبداو بالاكزرسيس 1 اللي هو الاكزرسيس ديال لي زامورتيسمون. دونك عندنا لونتربريز بريكولا اكي le 2 7 2015 une machine GX au prêt TTC de 240 000 dirhams 240 ألف درهم. TVA 20%. donc راه TTC. frais de transport من 1000 درهم. chèque bancaire. La durée de vie probable de cette machine est de 5 ans. L'entreprise pratique l'amortissement dégressif. Cette machine a été cédée le 31 12 2017 et à crédit pour 70 000 dirhams 70 ألف درهم. donc question 1. لو طو دامورتيسمون ديغريسيف اي. لو طو دامورتيسمون ديغريسيف راه ساهل كيفاش كيتحسب. شنو هو لو طو دامورتيسمون ديغريسيف؟ راه كنشدو واحد كنقسم لا ديغي دي في هي 5 كون. لا ديغي دي في 5 كون. دونك غنشدو واحد على 5 مضروبه في 100 مضروبه في الكويفيسيون جوج، لان عندي طو ديغريسيف دو 5 كون. دونك غتخرج لي 40%. دونك الجواب الصحيح هو او. ها هو او. Donc 40% هو E. Donc la bonne réponse est E, 40%. D'abord la valeur d'entrée de la machine GX est égale. La valeur d'entrée. Est-ce que tu sais la valeur d'entrée ou la valeur d'origine? هي اش؟ هي البري. البري d'acquisition ولا البري d'achat. البري d'acquisition. البري d'acquisition ولكن البري d'acquisition راه اور تاكس لانه عطاه لي تي تي سي. زائد لي ديفيرون فري اللي عطاونا. شنو لي فري اللي عطاني؟ عطاني لي فري دو ترونسبور و لي فري دانستالاسيون زائد لي فري بجوج. دونك يعني اول حاجه خاصني ندير، خاصني هاد 240 الف درهم نحولها الاوغ تاكس. دونك باش نحول الاوغ تاكس شنو كنشدو 240 الف درهم غنقسمها على 1.2، غنزيد ليها اش؟ غنزيد ليها الفري دو ترونسبور 8000 والفري دانستالاسيون 12000. 8000 زائد 12000. دونك الا جينا حسبنا هادشي باش يخرج لنا لا فالور دونطري، يخرج لنا لا فالور دونطري 220000 درهم. 220000 درهم. وردوا البال هنايا هاد لي فري دو ترونسبور و لي فري دانستالاسيون راه تا هما كيدخلوا الاوغ تاكس، وراه هو كاتب لكم هنا اوغ تاكس يعني ما عندي لهم حتى شي ترانسفورماسيون. ولكن الا مشى عطاه لكم تي تي سي خاصكم تحولوهم لاوغ تاكس، تقسموا على 1.2 باش تحولوهم لاوغ تاكس. مفهوم؟ دونك هنا لا بون ريبونس هي ا. ها هي ا. دونك ا لا عفوا هي بي. ديزولي بي هي 220000 درهم. هي بي 220000 درهم. دونك الفالور دونطري 220000 درهم. هذا لان هادشي ما باينش مزيان. دابا لا دوطاسيون ou annuité d'amortissement. Donc انا خصني ضروري ندير لو بلان d'amortissement. ندير لو بلان d'amortissement باش نقدر نجاوب على هادشي. دونك لو بلان d'amortissement هو قلنا العام فاش تشرى 2015. 2015 من شهر فاش تشرى في شهر 7، يعني من شهر 7 حتى شهر 12. دونك هذه 6 شهور. دونك بقى عندنا في شهر 2015 6 موا. دونك هكا ابخي 2016. ولكن امتى هو؟ راه تباع في 2017. فاش تباع؟ يعني غنحبس في 2017. في 2017 غادي يخرج. غنحبس في 2017. طابلو غنحبسو في 2017 لانه ابخي 2017 18 19 هو ما كانش عندنا. دونك 2017 كنحبس. دونك هنا لا باز دو كالكيل هو لا فالور دونطري هو 220000 درهم. دو طو ديغريسيف 40%. جميع السنوات كيطبق عليهم نفس لو طو ديغريسيف 40%. 40%. دونك نبداو لو طو كونستون. لو طو كونستون ما عندنا ما نديرو به، ما عنده باش ينفعنا. علاش؟ لان 3 سنين الاولى راه امبوسيبل يكون طو كونستون اكبر من طو ديغريسيف. ما يمكنش يكون كبر منه، امبوسيبل. ولكن حنا نديرو. دونك عندنا 6 شهور في هذا الشهر
مقسوم على لا ديغي دي في 5 يعني 60 موا. اذا كتلاحظوا راه 40% اكبر من 60 على 60 دونك يعني غنبقاو خدامين 40%. اوسي بالنسبه ل 2016 على هذا الشهر فيه 12 شهر دونك الى حيدنا 6 شهور يبقى لنا 54. 12 54 ضربناها في 100 راه كنلقاو هذه اكبر من هذه يعني 40%. هذه راه باينه بلا ما نعذبوا روسنا. لا ميم شوز هنايا 2017 بقى عندنا 12 شهر نقسموها على شحال بقى من شهر بقات لينا 42 شهر. 12 على 42 راه ما غاديش تكون اقل من 40% دونك اغوتوني 40%. دونك هادشي معروف باين. دونك دابا غنحسبوا لي زانويتي. لانويتي ديال العام الاول هو لا باز دو كالكيل غنضربوها في لوطو 40% ونضربها في 6 على 12 لان عندي البروراتا طومبوري دونك هي 44000 درهم. لو كيميل دامورتيسمون هو 44000 درهم. و الفي ان ا راه هي لا فالور دوريجين موان لو كيميل هي 176000 درهم. دونك هاد الفي ان ا ديال فان ديكزيرسيس هي باش كنبدا بها 2016 دونك 176000 درهم. دونك لا ميم شوز نخدمو 40% دونك 176000 الباز دو كالكين نضربو في 40% عطاتيني 114400 دونك 44000 زائد 114400 لو كيميل عفوا هنا ديزولي هنا راه الانويتي كتساوي 70400 ماشي المهم ديزولي هنا الانويتي ديال 2016 70400 لو كيميل هو اللي كيساوي 114400 انويتي 70400 دونك الفي ان ا هي لا فالور دوريجين مو هاد الكيميل دونك عطينا 105600 دونك هاد الفي ان ا ديال فان ديكزيرسيس هي اللي نبدا بها هاد الاكزيرسيس الجديد 105600 دونك توجور غنبقى خدامين 40% 105600 نضربها في 40% عطاتيني 42240 دونك الى جمعنا لو كيميل يعطيني 156640 دونك هنايا الفي ان ا هي لا فالور دوريجين مو هاد الكيميل هي 63360 دونك هذا هو لو بلان دامورتيسمون جاوبنا عليه. دابا غنمشيو لي ريبونس جاوبوا عليهم. قال لك لا دوتاسيون او انويتي دامورتيسمون. لانويتي ديال 2015 لانويتي ديال 2015 شحال لقينا فيها؟ لقينا فيها 44000 دونك 44000 يعني بي صحيحه هذه خطا. لانويتي ديال 2017 لانويتي ديال 2017 لقينا فيها 42240 يعني هي يعني دي صحيحه 42240 دونك الجواب الصحيح هو بي اي دي. لا فالور نيت دامورتيسمون الفي ان ا نبداو بالفي ان ا ديال ديبي ديكزيرسيس ديال 2016. ديبي ديكزيرسيس ديال 2016 شحال كانت في الفي ان ا؟ كانت فيها 176000 يعني ا صحيحه. الفي ان ا دو لا فان ديكزيرسيس ديال 2017 لا فان ديكزيرسيس ديال 2017 الفي ان ا كانت 63360 دونك بي صحيحه. الفي ان ا دو لا فان ديكزيرسيس ديال 2016 105600 فان ديكزيرسيس 105600 يعني راه سي صحيحه. لو في ان ا دو بي ديكزيرسيس ديال 2015 ديبي ديكزيرسيس 2015 الفي ان ا راه كانت 220000 درهم هي الباز دو كالكيل هي الفالور دوريجين الفالور دونطري يعني ان الدي خطا لا جواب الصحيح هو ا بي اس سي. دابا لو كيميل دامورتيسمون لو كيميل دامورتيسمون على فان ديكزيرسيس ديال 2015 لو كيميل دامورتيسمون ديال 2015 راه 44000 درهم يعني هذه راه 48 خطا. لو كيميل دامورتيسمون ديال لا فان ديكزيرسيس دو 2016 114400 ها هي صحيحه 2016 114400 114400 صحيحه. لو كيميل دامورتيسمون ديال 2017 156640 يعني ان سي صحيحه. اي اونفان لو كيميل دامورتيسمون ديال لا فان ديكزيرسيس ديال 2015 ها هي 44000 دونك يعني حتى دي صحيحه دونك الاجوبه الصحيحه هي بي سي اي دي. دونك او 31 12 2006 او 31 12 2006 شنو كاين؟ عندنا غير لا كونستاتاسيون ديال لا دوتاسيون دامورتيسمون عندنا غير لا كونستاتاسيون دامورتيسمون. دونك الطريقه باش كنديروا ليها في لا دوتاسيون دامورتيسمون في 2016 دونك غنديروا غير لامورتيسمون عندي بيتي الكونت ديال دوتاسيون ديكسبلواتاسيون اوف زامورتيسمون ديال لي ماتيريال ولا ديال الانستالاسيون تكنيك ولا ديال لي زيموبيليزاسيون كوربوريل وعاد كريديتي الكونت ديال امورتيسمون ديال الماتيريال وداك الشيء. دونك هنا المونطون اللي غنديرو المونطون ديال الانويتي ديال 2016 الانويتي ديال 2016 هي 70400 70400 دونك هنايا دونك الشيء كنديرو دونك نجاوبو الجواب الصحيح. و 31 12 تنديبيتي لو كونت ديال دوتاسيون ديكسبلواتاسيون دي زانستالاسيون تكنيك اي ماتيريال اوتياج ب 70400 كنديبيتي ب
و 400 ها هي. قلنا كنديبيتو ب 70400. واش كاينه دوطاسيون ديكسبلوطاسيون زامورتيسمون ديبيتي. دونك هنا كاينه ديبيتي ولكن ب 77000. حنا خرجت لنا 70400. دونك قلنا يعني كاين او اوكين ريبونس حتى وحده ما صحيحاش، حيت هادي راه ديبيتي امونتيسمون دي انستالاسيون تكنيك اي ماتيريال اوتياج ب 70400. خطر هاد الانستالاسيون هاد الامونتيسمون راه كتكريديتا ماشي كديبيتا. بي كريديتي امونتيسمون انستالاسيون تكنيك اي اوتيج راه كتكريديتا ولكن كيكريديتا ب 70400. هادي راه 74 خطا. سي ديبيتي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون اوز امورتيسمون ولكن ب 70400 يعني خطا، وهنا كريديتي خطا يعني اوكان ريبونس ني جوست. دابا لو ريزولتا دو لا سيسيون. كيفاش كنحسبوا الريزولتا دو لا سيسيون؟ الريزولتا دو لا سيسيون، لا ريزولتا دو سيسيون توجور هي البري دو سيسيون موان الفي ان ا. الفي ان ا ديال لاني دو سيسيون، لاني دو سيسيون. دونك ريزولتا دو سيسيون البري دو سيسيون شحال؟ البري دو سيسيون هو 70000 درهم. الفي ان ا في لا دات دو سيسيون في الاخر العام اللي تباع هو 2017. دونك الفي ان كانت 63360 هو تباع في 2017 63360. دونك غتخرج ليا 6640. دونك هذا مجابه يعني عندنا بلي فالي. مجابه يعني بلي فالي دو سيسيون. دونك شوفوا الجواب الصحيح شنو هو بلي فالي دو سيسيون. دونك عندنا ها هو اون بلي فالي دو سيسيون 6640 درهم. دونك صحيحه. الجواب الصحيح هو 640. D'abord, je fais question 8. Parmi les affirmations suivantes, cochez celle qui vous semble exacte. A. Les faits de commerce ne sont pas des instruments de crédit. Les faits de commerce ce sont des instruments de crédit. Les faits de commerce c'est la transformation des créances. Donc, les effets de commerce ce sont des instruments de crédit. L'effet de commerce c'est une garantie اللي كيكون عند الفورنيسور بان هاد الكليان غادي يخلصوا. دونك هو انستريمون دو كريدي. دونك بي خطا. بي لي كونت كليون اف ا recevoir et fournisseur FP sont toujours movementés par la valeur nominale de traite. صحيحه. حيت ديما كندخلهم الفالور نومينال ديال الطريطه ديال لي تشونج باغ اكزومبل. escompter une traite permet d'obtenir la liquidité avant la date de l'échéance. C'est صحيحه. حيت ملي كان اسكونتي واحد لا دات ديشيونس يعني راه كنمشي كنبيع لتر دو شونج للبنكه ولا هاد لي فيت كوميرس للبنكه راه كنشد ليكيديتي. وديما هاد لي سكونت ولا لوندوسمون راه كيكونوا افون ليشيونس. دونك يعني سي صحيحه. دي دونك le billet à ordre doit être signé par le bénéficiaire. Le billet à ordre doit être signé par le souscripteur. Le billet à ordre doit être signé par le bénéficiaire. Le bénéficiaire هو اللي خاصو يسينيها يعني الفورنيسور هذاك لو ديبيتور. دونك الجواب الصح هو دي. دابا exercice 2. exercice 2 ديال لي بروفيزيون. دونك بريكولا a une créance de 18000 dirhams TTC sur le client Hatim au 31/12/2015. L'entreprise constate pour la première fois une perte probable de 40% sur cette créance. Au 31/12/2016, on espère récupérer 60% de la créance. Au 31/12/2000 Hatim devient insolvable. حنا غندرسو دابا السيتياسيون ديال هاد الكليون حاتم. اول حاجه نبداو بالكريونس TTC. الكريونس تي تي سي. نبداو بالكريونس تي تي سي. شحال كنتسالو 18000 درهم. هادشي راه بيان سيغ في 2015. هادشي في 2015 كنتسالو 18000 درهم. دونك توجور في لي كريونس راه خصني نحول الاوغ. باش نحول الاوغ نقسمو على تفاصيل جوج. دونك عطيني 15000 درهم. دونك شنو قالوا لي هنايا؟ قالوا لي au 31/12/2015 l'entreprise constate pour la première fois. كونستات بوغ لا بروميير فوا يعني هاد السيد ديال الله كونستاتينا على واحد البروفيزيون. يعني اول حاجه خاصني ندير ليه الغو كلاسمون ديالو نحولو من كليون العادي لكليون دو تو اي لي تي جو. يعني شنو غندير باش نحولو عندي ميتي الكونت ديال كليون دو تو اي لي تي جو وعن كريديتي الكونت ديال كليون بالهنا باش كندخلوها بالتي دي سي ديال لي كريونس 18000 درهم. هادي اول
حاجه خصني ندير الغو كلاسمون ديالو. من بعد خاصني نكونستاتي عليه لا بروفيزيون، نحسبوا عليه لا بروفيزيون. في 2015 عنده واحد لا بروفيزيون. هاد البروفيزيون شحال كتساوي؟ بروفيزيون قال لك كونستاتي اون بيرت بروبابل دو 40%. البروفيزيون 40%. البروفيزيون كتحسب على الاوغ تاكس. دونك نشدو الاوغ تاكس 15000 نضربوه في 40%. دونك الا جينا حسبناها غتعطينا 40% عطاتني 6000. دونك حنا خصنا نديرو لا كونستاتاسيون ديال هاد لا بروفيزيون 6000. Donc, constatation de provision. Donc, un débité le compte de dotation, d'exploitation aux provisions pour dépréciation des créances de l'actif circulant, fait débit. Aucun débit, qu'un crédit, le compte de provision pour dépréciation du client et compte rattaché, fait le crédit. Donc, le montant, le candidats, c'est 6000 ديال هذا 6000. مفهوم. دابا نشوفوا نجاوبوا على الكيستيون. كيستيون 9 قال لك لو 31 2015 شنو خاصها دير؟ قلنا اول حاجه دير هي لا روكلاسمون ديال الكليون. باش نروكلاسي خاصني نديبيتي ديال الكونت ديال الكليون دو تو اليتيجو ب 18000 ونكريديتي الكونت ديال الكليون ب 18000. كتشوفوا هنا شنو هو الجواب الصحيح بالنسبه لهاد الكيسيون 9. عندنا سي اي دي. هي سي ديبيتي كليون دو تو اليتيجو ب 18000 و دي كريديتي لو كليون ب 18000. دونك سي دي هما الصحاح. كيستيون 10 au 31 12 2015 نفس العام بالنسبه لهذا شنو قلنا؟ كيديروا لا كونستاتاسيون ديال البروفيزيون ديالو. باش نكونستاتي لا بروفيزيون كنديبيتي الكونت ديال دوتاسيون ديكسبلواتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو كريونس دو لاكتيف سيركولون ب 6000. ديال ب 6000 يعني ها هو هو الريبونس دي. ها هي وكان كريديتي اش البروفيزيون بور ديبريسياسيون دو كليون اي كونت راتاشي هي بي. ها هي حتى هي ب 6000. دونك الاجوبه الصحيحه هي بي اي دي. هاي كريديتي بروفيزيون بور ديبريسيون دو كليون كونت راتاشي ب 6000 و دي ديبيتي دوتاسيون اون بروفيزيون بور ديبريسيون دو كريونس دو لاكتيف سيركولون 6000. مفهوم. دابا نمشيو ندرسو 2016. شنو قال لي في 2016؟ قال لك 2016 au 31 12 2016 on espère récupérer 60%. قال لك نشوفوا 2016. قال لك 2016 هما قال لك هما كيتمناو انه يخلصهم 60%، يعني 40% شاكين في انه يخلصهم. دونك لا بروفيزيون اللي هي شحال تساوي لا بروفيزيون؟ لا بروفيزيون هي 40%. لا بروفيزيون 40% يعني اش؟ البروفيزيون 40% نورمالو هنا راه ما غادي يكون والو حيت نفس لوطو ملي كيبقى نفس لوطو يعني ما كاين والو كيبقى وكان اكريتير. ولكن نشرحها لكم مزيان باش تفهموا. غادي نحسبوا لا بروفيزيون ديال 2016. لا بروفيزيون كتحسب على الاوغ تاكس. الاوغ تاكس هو 15000 درهم حيت هو ما دار حتى ريغلومون. 40% عطاني شحال؟ عطاني نفس 6000. شنو كنعرفوا حنايا؟ حنا خصنا نحسبوا لاجيستومون. علاش لاجيستومون؟ لان ديجا في 2015 كانت عندنا بروفيزيون. دونك لا بروفيزيون جديده 4000 عفوا 6000 والبروفيزيون القديمه حتى هي 6000. 6000 ناقص 6000 شحال كتساوي؟ زيرو. شنو زيرو؟ يعني اوكان كريتير، ما كاين حتى حاجه، ما كاين لا بيس لا هوس لا انيلاسيون حتى حاجه. زيرو يعني اوكين اكريتير، ما غادي نديرو والو. اوكين اكريتير ما كايناش. دونك الكيستيون 11 اوكين اكريتير ما كنديرو حتى اكريتير حيت ما كاين لا جيستيون ولا والو. هذيك 6000 بقات هي ما تبدلاتش. دونك اوكين اكريتير بالنسبه للكيستيون 11. دابا كيستيون 12. Question 12 au 31 12 2017. في 2017 شنو وقع ليه؟ قال لك il est devenu insolvable. devenu insolvable. دونك بالنسبه لهذا الكليان راه كليان دو تو اللي تيجو devenu insolvable. دونك نديرو جوج كريتير. اول حاجه خصنا نديرو لا كونستاتاسيون دو بيرت ونديرو الانيلاسيون دو بروفيزيون. دونك باش اول حاجه شنو كنديرو هنا؟ كان بالنسبه للكونستاتاسيون دو بيرت كنكونطابلي الكون ديال بيرت سور كريونس irrécoverable في الدي بي. هذا كيدخل بالمونطون اور تاكس ديال الكريونس اللي هو 15000 درهم. من بعد كنديبيتي ايطا تي في فاكتوري. ايطا تي في فاكتوري راه باين التي في هي الفرق بين التي تي سي والاور تاكس. تي سي 18000 والاور تاكس 15000 يعني التي في هي 3000. ابري كريديتي الكونت ديال الكليون دو تو اي لي تي جو. هذا كيدخل بالتي تي سي 18000 درهم. ابري كنديرو لانيلاسيون دو بروفيزيون لان ديجا كانت عندي واحد لا بروفيزيون ديال 6000 خصها تانيلا. دونك باش نانيلا لا بروفيزيون كندير الكونت ديال بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو كليون اي كونت راتاشي في الدي بي وكنكريديتي الكونت ديال روبريز سير بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو لاكتيف سيركيلون في الكريدي. المونطون اللي كنديرو هو 6000.
6000 6000 مفهوم. دابا نجاوبو. دونك نشوفو الريبونس A. Débiter le compte provision pour dépréciation des clients et comptes rattachés ب 6000. وكتب ايضا كريديتي لو كونت ديال روبريز بور بروفيزيون بور ديبريسيون دو لاكتيف سيركيلون ب 6000. هاد الجواب ا صحيحه. هو صحيحه ا. اوسي كنديبيتيو لو كونت ديال بيرسي كريونس ريكافار 15000 درهم يعني بي صحيحه. اوسي كنديبيتي لو كونت ديال ايتاتيفيه فاكتوري ب 3000 صحيحه. وكنكريديتي لو كونت ديال كليون دو تو اي تي جي ب 18000 صحيح. دونك شوفوا لي صحيح ا بي سي دي كلشي صح. دابا نشوفوا اكزرسيس نيميرو 3. اكزرسيس نيميرو 3. Pour l'exercice numéro 3, l'entreprise Bricola vend le 8 janvier 2018. تبعت في 8 janvier 2018 des marchandises à son client Hassan pour 7500 dirhams. L'entreprise envoie le 2 janvier et lettre de change numéro X 223 à l'échéance du 15 février. À son client, si lui retourne la lettre de change donne accepté le 15 janvier. Le 18 janvier 2018, l'entreprise remet à sa banque pour encaissement de la chèque en portefeuille d'un montant de 15 600 dirhams. Le bordereau de remise à l'encaissement numéro 13. Donc le 25-1, Bricola remet la lettre de change à l'escompte auprès de sa banque. Et reçoit un bordereau d'escompte numéro 44 relatif à cette remise à l'escompte, taux d'escompte 100%, nombre d'actes du jour à déterminer, commission bancaire 35 dirhams, TVA sur âge 10%. Question numéro 13. La date retenue pour enregistrer les lettres de change dans la comptabilité de l'entreprise Bricola. D'abord, les lettres de change, imta enregistra la création de la. Quand enregistra, la date qui fait avec le client est accepté. تعرف فاش قال لك accepté. Le client a accepté. اللي تشوفوا قال لك la lettre de change donne accepté le 15 janvier. هي accepté في le 15 janvier. يعني شنو هو الجواب الصحيح؟ هو le 15 janvier. يعني الجواب الصحيح هو دونك هو le 15 janvier. الجواب الصحيح هو السي هي le 15 janvier. هو la bonne réponse. شوف دابا question 14. Question 14 قال لك ديبيتي. دونك نشوفوا l'opération ديال le 18 janvier. Le 18 janvier, l'entreprise remet à sa banque. Donc, le remis à sa banque, l'encaissement dans le chèque portefeuille. Mais c'est pas l'encaissement que nous avons dit, le chèque en portefeuille. Qu'est-ce qu'on dit pour l'encaissement de la question? Donc, nous avons débité le compte de chèque, chèque à l'encaissement. Nous avons débité le compte de chèque à l'encaissement. Aucun crédité le compte de chèque en portefeuille. Chèque en portefeuille. هنايا بالفالور المونطون ديال هذا الشيك هذا اللي هو 15600 درهم. هكا كنديرو ديما كيقول لك رومي à sa banque pour encaisser les chèques en portefeuille. راه ديما كنديبيتي الكونت ديال الشيك en portefeuille. عفوا chèque à l'encaissement كان ديبيتي chèque à l'encaissement وكان كريديتي chèque en portefeuille. هنايا بالمونطون ديال الشيك. دونك الجواب الصحيح هو هيا ديبيتي لو كونت دو chèque à l'encaissement B و كريديتي لو كونت chèque en portefeuille هيا 15600. دونك الجواب الصحيح هو B et D. دابا question numéro 15 concerne l'opération de le 25-1. Dans le 25-1 عندنا l'escompte. دونك خصني ضروري نحسب l'escompte. الاسكونت شنو كيساوي؟ هو لا فالور نومينال ديال لتر دو شونج. هاد لتر دو شونج راه 7500 درهم. هي مكتوبه 7500 درهم مضروبه في لوطو ديسكونت. لوطو ديسكونت هو 8 مضروبه في النومبر دو جور. النومبر دو جور نحسبوهم. بالنسبه للنومبر دو جور راه من لا دات اللي داروا فيها لا رومي ا ليسكونت اللي هي لو 25 1 جيسكا لا دات دو ليشيونس. لا دات دو ليشيونس اللي هي لو 15 فيفري 15 2. دابا هادي شحال من نهار؟ إلا جينا نحسبو نلقاوها 21 جور. 21 جور. دونك هنا عندنا بالنسبة لسميتو عندنا 6 أيام ديال شهر واحد زائد 15 يوم في شهر جوج. دونك غتساوي ليا 21 يوم. دونك 21 مقسومة على 36000
درهم. دونك عطاتيني اللي جيت حسبتها عطاتينا دونك عطاتينا 35 درهم. عطينا الاسكونت 35 درهم. من بعد كنحسبوا التيفيا. التيفيا هي ديما الاسكونت 35، كنزيدوا الكوميسيون بونكير اللي هو 35 درهم حتى هو. 35 زائد 35 هي 70 وكنضربها في 10%. 10% هي 7 دراهم. دونك التيفيا 7 دراهم. دونك الاجيو هي الاسكونت 35 درهم زائد الكوميسيون بونكير 35 درهم زائد التيفيا 7 دراهم. دونك يعني ان لي زاجيو هما 77 درهم. دونك لا فالور اسكونتي دونك هي لا فالور نومينال اللي هي 7500 درهم ناقص تنقصوا منها الاجيو تي سي ناقص 77 درهم. دونك غتخرج ليا 7423. دونك بوغ لا كونطابيليزاسيون كيفاش نديرو لا كونطابيليزاسيون ديال هاد الاسكونت؟ دونك كنديبيتي الكونت ديال لا بنك، كنكريديتي انتيري بونكير سير زوبيراسيون دو فينونسمون، كنديبيتي عفوا هادي راه كديبيتا قلنا كنديبيتي لا بنك، كنديبيتي انتيري بونكير سير زوبيراسيون دو فينونسمون، كنديبيتي السيرفيس بونكير وكنديبيتي TVA ريكوبيرابل سور شارج. وبالنسبه للكونت اللي كيتكريديتا هو الكونت ديال الكريدي ديسكونت. كريدي ديسكونت مفهوم. دابا بالنسبه لي مونطون لا بنك كيدخل بالفالور اسكونتي 7423. انتيغ بونكير سي اوبيراسيون دو فينونسمون هو الاسكونت 35 درهم. سيرفيس بونكير هما كوميسيون بونكير 35 درهم. تي في 7 درهم. والكريدي ديسكونت كيدخل بالفالور نومينال هو 7500. دونك غنجاوبو. دونك شنو هو الاجوبه الصحيحه؟ دونك اول حاجه عندنا صحيحه ها هي ديبيتي لا بنك 7423. بي خطا. سي كريديتي لو كونت انتيري بونكير سي اوبيراسيون دو فينونسمون 35 اي ديبيتي لو كونت سيرفيس بونكير 35. دونك سي صحيحه. دي ديبيتي لو كونت ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج 7 درهم صحيحه. او او كريديتي لو كونت كريدي ديسكونت 7500. دونك اون صحيحه. دونك الاجوبه الصحيحه هي ا سي دي او. دابا ننتقلوا للاكزرسيس الاخير هو الاكزرسيس ديال لي زاكسيون ديال لي تيتر. دونك la portefeuille des titres de l'entreprise Bricola se présente ainsi au 31 décembre 2016 au 31 décembre 2017. Donc on a juste الانواع ديال لي تيتر. عندنا AXA qui sont des TP et OW qui sont des TVP, très valeur de placement. Donc la quantité ديال AXA 1000 و la quantité ديال OW 150. le prix d'achat ديال AX 200 والبري داشا ديال OW 180. دونك اول حاجه غندرسو اكسيون باغ اكسيون. نبداو ب AX. بالنسبه ل AX لا فالور دوريجين ديالهم شحال؟ لا فالور دوريجين فيهم 1000 ثمن 200 درهم. يعني شحال كومبيان؟ 1200 درهم هي. دونك 1000 غنضربوها في 200 درهم. دونك هي خرجت لينا 200,000 درهم. دونك هذا هو لا فالور دوريجين. غنجيو ل 2016 نحسبوا لا فالور اكتويال. لا فالور اكتويال بالنسبه ل 2016 الكونتيتي هي 1000. دونك غنضربوها شحال البري ديال الانيتير 240. دونك 1240 هي 240,000 درهم. اش كتلاحظوا؟ كنلاحظوا بان لا فالور اكتويال اكبر من لا فالور دوريجين. واش كاينه بروفيزيون؟ نو با دو بروفيزيون. با دو بروفيزيون. غنجيو دابا ل 2017 بوغ نبقاو نيت في هاد AX. 2017 قال لي بان الثمن ديال السهم ولا 190 درهم. دونك يعني غنشدو نحسبو لا فالور اكتويال 1000 غنضربوها في 190. دونك عطاتيني 190,000 درهم. كنلاحظوا بان لا فالور اكتويال اصغر من لا فالور دوريجين. دونك كاينه بروفيزيون. الى ان بروفيزيون. هاد البروفيزيون نحسبوها. لا بروفيزيون شنو هي لا فالور دوريجين ولا فالور اكتويال 200,000 ناقص 190,000 اللي هي 10,000. دونك خاصها كونستاتاسيون. خاصها تكونستاتا. دونك هادي خاصها كونستاتاسيون. دونك نديرو لا كونستاتاسيون كونطابيليزاسيون هكا غتكون. اما بالنسبه ل 2016 راه غيان. il y a rien.
دونك هذا 2017. دونك كنديبيتي الكونت ديال هذا سو سون دي تي بي. دونك كنديبيتي الكونت ديال دوتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون. dotation aux provisions pour dépréciation des immobilisations financières. وكان كريديتي الكون ديال provision pour dépréciation des TP. دونك هنا المونطون اللي كنديرو 10000 درهم. 10000 درهم مفهوم. دونك هذا بور لي اكسا. دابا نشوفو الاخرين اللي هما دونك نشوفو او دبل في. او دبل في نشوفو او دبل في. او دبل في بالنسبه ل او دبل بي نحسبوا لا فالور دوريجين ديالهم. شحال لا كونتيتي ديال او دبل في؟ لا كونتيتي ديال او دبل في اللي هي 150 والبري داشا 180. دونك 150 نضربوها في 180. دونك 150 مضروبه في 180. 150 مضروبه في 180 عطاتني 27000. 27000 عطاتنا 27000. دونك غنشوفو 2016. 2016 نحسبو لا فالور اكتويال. شحال ديال الثمن السهم 2016؟ الثمن ديال السهم 120 درهم. دونك يعني 150 غنضربوها في 120. دونك الا جينا ضربنا 150 ضربنا في 120 عطاتني 18000 درهم. اش كتلاحظوا؟ كنلاحظوا بان لا فالور اكتويال اصغر من لا فالور دوريجين. دونك كاينه بروفيزيون خصها تحسب. دونك هاد لا بروفيزيون ديال 2016 هي الفرق بين لا فالور دوريجين ولا فالور اكتويال. 27000 ناقص 18000 هي 9000. دونك هاد لا بروفيزيون خاصها لا كونستاتاسيون. دونك غنديرو لا كونطابيليزاسيون ديالها. لا كونستاتاسيون بالنسبه لهاد او دبل في سو سون دي تي في بي. تي في بي كيفاش كنديرو دوتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي في بي في الديبي وفي الكريدي كنكتبو بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي في بي. الفالور اللي كنديرو المونطون هو ديال البروفيزيون اللي هو 9000. نشوفو 2017 عفوا 2017 بوغ هاد او دبل في. شحال لا فالور نومينال؟ شحال الفالور ديال لاكسيون؟ 150 درهم. ها هي. دونك لا ميم شوز غنشدو نحسبو لا فالور اكتويال. دونك 150 مضروبه في 150. 150 في 150 اللي هي نشدو 150 نضربوها في 150. دونك هي 30000 درهم. عفوا ماشي 30000 درهم ديزولي. هي 22500. 22500 22500 هذه لا فالور اكتيال. ديزولي 22500. تلاحظوا بان لا فالور اكتيال هي اصغر من لا فالور دوريجين. يعني الفالور دوريجين هي 27000 درهم. دونك كاينه بروفيزيون. عندنا لا فالور اكتيال اصغر من لا فالور دوريجين. دونك اليا بروفيزيون خصها تحسب لا بروفيزيون توجور لا فالور دوريجين اللي هي 27000 درهم ناقص لا فالور اكتويال 22500. دونك شحال كتخرج ليا؟ غتخرج ليا 4500. ولكن راه ديجا في 2016 كانت عندي بروفيزيون و 2017 بروفيزيون. يعني كاينه واحد لاجوستومون خصها تحسب هاد لاجوستومون. لاجوستومون توجور البروفيزيون الجديده 4500 ناقص لا بروفيزيون القديمه 9000. دونك غتخرج ليا سالبه ناقص 4500. دونك يعني كاينه واحد لا ديمينيسيون دو بروفيزيون. دونك ديمينيسيون يعني غوبريز. يعني غوبريز خصها تكونطابيليزا كوم غوبريز. دونك يعني كنديبيتي الكون ديال بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي في بي وكنكريديتي الكون ديال غوبريز سير بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي في بي. المونطون اللي كنديرو به هو المونطون ديال ديميسيون اللي هو 4500. 4500. دونك غنجيو دابا نجاوبو على لي كيسيون. نبداو بالكيسيون نيميرو 16. قال لك لي بروفيزيون ا كونستاتي او 2016. 2016 بالنسبه ل ا اكس قلنا غيان اوكان اكريتور يعني بي. ا اكس اوكان اكريتور لان قلنا ا اكس رجعوا ل ا اكس قلنا با دو بروفيزيون. ان لقينا لا فالور اكتيال كبر من لا فالور دوريجين. ولكن بالنسبه ل او دبل في في 2016 لقينا بروفيزيون. شحال كتساوي 9000. دونك يعني كاينه بروفيزيون ديال 9000 بالنسبه ل او دبل في. ها هي ب او بوغ لي تيتر او دبل في 9000. دونك الاجوبه الصحيحه هي ب او. دونك au 31/12/2017 le 31/12/2017 شنو كاين ا اكس؟ ا اكس عندهم بروفيزيون ديال اش؟ بروفيزيون ديال 10000. ها هي ا اكس بروفيزيون ديال 10000. بالنسبه لاو دبل في عندهم غوبريز ديميسيون ديال البروفيزيون 4500.
دونك الاجوبه الصحيحه pour les titres AX il faut annuler les provisions. Non, pour AX il faut constater la provision de 10 000 لان لقينا provision اول مره كنلقاو provision. Donc pour AX il faut il faut constater la provision, ولكن pour OW il faut diminuer la provision لان لقينا diminution يعني E rapport OW. هادشي راه كلشي كتبتو. دابا question 18. Continue 18 pour l'inventaire de 31/12/2016. Pour le 31/12/2010 شنو لقينا ب 2016 شنو لقينا بالنسبه ل AX؟ لقينا AX اوكين كريتير راه ما كاين لا بروفيزيون لا والو، راه ما كاين حتى شي بروفيزيون في 2016 بالنسبه لي. راه كتبنا شوفوا 2016 راه كتبنا اوكين كريتير ما كايناش، يعني راه ها هو جواب صح هو كيستيون 18 لان AX 2016 ما عندوش بروفيزيون. دابا كيستيون 19 و l'inventaire de 31/12/2017 pour OW بالنسبه ل 2017 هاني راه كتبتها. Pour 2017 قلنا كنديبيتي الكون ديال البروفيزيون بور ديبريسيون دو تي في بي ب 45 ب 4500 وكنكريتي روبريسيون بروفيزيون بور ديبريسيون دو تي في بي 4500. دونك هادشي اللي كنديرو. دونك يعني الاجوبه الصحيحه هما بي. هي اون ديبيت لو كونت بروفيزيون بور ديبريسيون دو تي في بي 4500 بي وكنكريديتي لو كونت ديال روبريز ب 4500 يعني دي هي روبريز. D'abord, question 20, l'inventaire au 31/12/2016 pour les titres AX. Les titres AX بالنسبة ل 2017 راه قلنا شنو؟ كنديبيتيو الكون ديال دوتاسيون او بروفيزيون دوتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسيون زيمولاسيون فينونسيير وكنكريديتي بروفيزيون بور ديبريسيون دي تي بي ب 14000 درهم. دونك الأجوبة الصحيحة هو أول حاجة عندي الريبونس بي اون ديبيت لو كونت دوتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسيون زيمولاسيون فينونسيير او اون كريديت دي اون كريديت ها هي بروفيزيون بور دي تي بي ب 10000 درهم. دونك هذا هو الاكزامان. نتمنى انكم استفدتم من هذه الاكسبليكاسيون. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست.